نشوفوا هذا الفيديو القصير لتهاني الاطفال. عيد سعيد، كل عام وانتم بخير، حبك مامي وميمة. كل عام وانتم بخير. قولوا نحبوكم. نحبوكم. عيد سعيد. صحة عيدكم. السلام عليكم، صحة عيدكم، صحة عيد كاع الشعب الجزائري، صحة عيد ماما وبابا وخياتي وخواتاتي، صحة عيد la famille دراجو، la famille واضح، وان شاء الله ربي يفرج علينا هذا الوباء. السلام عليكم، صحة عيدكم، صحة عيد كاع الشعب الجزائري، صحة عيد ماما وبابا وخواتاتي وخياتي، صحة عيد la famille واضح ودراجي، ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء. bye bye.